والسلام عليكم شباب، شكو ماكو؟ ان شاء الله يا رب بخير. رجعنا لكم فيديو جديد من قناتي اني حمودي Game Mode عراق. ان شاء الله تعجبكم الحلقه، اذا عجبتكم لا تنسون دعم، like، subscribe يا حبيبي. اليوم سوينا فد شيء خيالي، اتمنى من هسه تنزل وتنضخ ام ال like. مثل ما تشوفون عندنا كلاب وحصان وابو صابر، وبنينا هذا البيت. راح اشوفكم اليوم بيتي وراح اشوفكم ايش سويت بالعالم تبعي. اتمنى تعجبكم الحلقه، بس ان شاء الله تعجبكم، واتمنى من هسه تنزلون تنضخون ام ال like يا حبيبي. خليكم. ها، هذا شبي نايم؟ يلا اقعد. طبعا شباب، هاي الحظيرة مالتي، بس مال يعني بس ما بعدني ما زارع بيها لا رقي هاي. فانا ذاك اليوم قلت لكم، لا والله ما قلت لكم شيء. طبعا شباب، ذاك العالم مالتنا ال server غيرناه. طبعا مثل ما تشوفون جيش حمودي ورايا، شوف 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 شوف، ياكلون اكل. فقلت لكم اذا تريدون اسوي لكم مزرعة اوتوماتيكية مثل هاي. بس طبعا شباب، انا حيرتني شغلة باللعبة. المفروض اني يعني من يحصل الكمية، يعني من اطفي المي وهاي، ينزل الاكل كله بهذا الصندوق. نفتح الصندوق ما نلقى اي شيء، يظل هنا واقف. يعني السبب ما اعرف، نسيت باللعبة، ما اعرف، يعني ما اعرف ايش نسيت بالمزرعة. بس اتمنى يعني، وهاي يعني هي البيوت، وهاي هنا هم راح اسوي مزرعتين اوتوماتيكية، وهنا لا، مزرعات يدوية يعني بيدي. فاتمنى يعني تعجبكم الحلقة. طبعا خلي تدرعنا. طبعا diamond عندنا هواية، بس انا ما اريد يعني diamond غير يوم اسوي لكم ان شاء الله الحلقة الجاية اللي وراها. طبعا شباب، نعتذر عن التأخير، والله العظيم ترى يعني مو بداية، والله العظيم ما لي واهس. يعني اصدقاء عندهم امتحانات، وخاصة يعني صديقي اللي احب اصور وياه عنده امتحانات. هسه ازعل صديقي يعني، بس يلا عادي، يعني هي الحقيقة. فما مثل ما قلنا يعني، ويعني وملتهي صديق بالدراسة، وانا اذا مو صديق وياه شوية باللعب يعني ما لي واهس حيل. فيعني من صديقي يكون وياي اكون اني الواهس اصور وهاي. طبعا مثل ما تشوفون كلابي. فنركب، شو تقولون هذا؟ يلا خلينا نركب. شو نقطع الحبل؟ نقطع، شلته. وهسه طبعا الجراوة راح يلحقني. طبعا شباب مثل ما لا لا حمودي، ما متفقين، ما متفقين يا طلوب. طبعا شباب، سميت حصاني طلوب، ابو صابر سميته طلوب، يعني كلهم طلوب، حتى الكلب طلوب. طبعا شباب، سويت فالشغلة خرافية، بس يمكن راح ارجع الحصان لانه شغلته شوية دشت، يعني ما يفيدنا. خلينا نرجع الحصان. وخر يا ولد يا طلوب، وخر يلا. طبعا هسه راح نروح. تعال انت ظل هنا، ممنوع ترجع، هي ظل هنا. okay، خطير والله، فقير فقير هذا، يعني نفس طلوب حقير. طبعا شباب، هذا بيتي. فسويت شغله يعني بال server، يعني اذا عضو جديد ويرسبي من اي مكان انا ندل، يعني اذا يرسبي اقدر اجيبه للبيت بدون اي شيء. فسويت شغله خرافيه، يعني يقدر يجي لل server بكل سهوله. طبعا هو شنو، مو server، هذا عالم، بس مجرد تربطه بحساب Xbox. حتى شوفوا طبعا شباب، حطيت mod ال shader، شوفوا المي شلون، mod ال shader. بس طبعا السما ما غيره، بس غير يعني الخشب غير هذا، غير الاشجار، غير المي، خلاك يعني تشوف الارض من القاع الجو بالمي، يعني هيك غيرت بيه يعني بال mod ال shader. طبعا شباب راح تقولوا ايش سويت، يعني بعدكم لساكم ما شفتوا. سويت بنيت العلم العراقي، طبعا هسه تشوفونه. مو بتراب العلم، بس هو لا متربى، انا بيدي بنيتين كنت اجمع صوف، يعني بس سهل اصلا سهل، لا حد يقول لك صعب ولا ابد. ويعني فتشي بطريقه سهله، بس مجرد تلم الاحمر. لا مو لا لا، على كيفكم على كيفكم على كيفكم على كيفكم، بس مجرد تلم الصوف الاسود والاحمر والابيض. يعني الصوف اكو، اذا يكون عندك سيف diamond او حديد او اي شيء، بس يعني يكون شويه يكون diamond او حديد، يعني يكون قوي. فمن يكون قوي يكون احسن يعني بهوايه. طبعا هذول بعد ما يقدرون يطلعون، فخلينا نسوي هذا المجال. طبعا بعدني ما اقدر المنطقه حيل. طبعا شباب، اللي سويته اني فوق بيتي مكتوب حرف، يجوز يبين، لا والله ما يبين. فطبعا فوق بيتي مكتوب حرف شنو؟ H، وبيت الثاني مكتوب عليه حرف M، F F F كبيره، وهذا H كبيره. فيعني هذا السيف يدليك، يقول لك السيف صار لي غاد، يعني تطلع قبل. ال H يصير قبالك، يعني من هاي هذيك يصير ال H قبالك، البيت رقم H. يعني كل عضو بال server راح يكون له رمز، فيعني تبدي من هناك، يعني مكان بعيد حيل، حتى ما يعني واحد يقدر هنا يبني ما يتيه، يعني هاي يعدل هاي الاراضي، يعني مو شرط اللي يعدلها كلها، بس يعني حق بيت مستقبله، فيعني فد طريقة سهلة وحلوة. وين شلابي؟ تعالوا تعالوا، هون اول عراقي يسوي هالشي، يعني قبل ما حد مسوي، يعني يحط فد يعني هيك شي وسيف وهاي، وبعدين يطلع هناك. وطبعا شباب راح اوديكم على شغله اخرى، تعالوا انتوا وراي وراي، لا تخافون. مثل ما شفتوا السيف، وين الدجاجة؟ هاي خلينا لا، انا عبالي تموت. طبعا اي شيء اضربه الكلاب يهاجمونه، يعني اي شيء بس اضربه الكلاب مالتي تهاجمه. هسه خلينا شباب مثل ما تشوفون نصعد. انا صعد، الدول شلون يصعدون؟ عوف هاي. طبعا شباب مثل ما تشوفون هذا حرف ال H، يعني وبالليل يبين بي اضوية. صعدت انا، صعدت بطين وصعدت فوق وحطيت بي هاي الاضوية وكملته. شوفوا شباب، طبعا هسه انا بس اريد اصعد هنا. شوفوا الحصان مالتي شو يسوي، مربوط خطية. طبعا انا احب هاي شغلة من تربط، يعني بعد ما يروح لا هيك لا هيك. طبعا شباب مثل ما تشوفون يا جيشي، يا جيش حمودي Game عراق. طبعا شباب مثل ما تشوفون، يعني هي يعني انت من ترسبه منك يدليك، يعني بدون اي شيء يدليك، يعني مبين اللي عقله ذكي. هنا يقول لك H، ومن يشنك هذا السيف الفوق يقول لك H stop، يعني هذا ال H يعني اوقف، هذا ال H. فهمت حبيبي؟ هنا عندنا يعني كل شيء خاص ذكي شيء اكيد راح يرد منه. هذا H، هذا صاد هيك يقول لك F، معناته يوديك على بيتي الكبير اللي هو بيتي مو يعني بيتي الرسمي. فهسه راح ننزل واشوفكم بيتي الرسمي. تعالوا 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 تعالوا، ينقصن. طبعا شباب بحب اوضح شغله، راح تقولوا لي انت بعدك ببدايه ماينكرافت، بديت يعني بعدك، بدنا نقول مثلا جديد على الماينكرافت، شلون هيك صرت قوي؟ طبعا هي مو فد شيء صعب حتى واحد يصير قوي بهيك شغلات، بس مجرد يعني شو اسمه تحط عقلك باللعب وتلعب. طبعا ها شباب الله اكبر، نحن لا نهزم. مثل ما قلنا لكم صوف اسود وابيض واحمر، والصوف الاخضر يمكن تبني بيه بكل سهوله، يعني فد شيء سهل اصلا. بس اللي لعبه مو اللي باله مو يم ماينكرافت ويلعب ماينكرافت شيء اكيد ما راح يعرف كل شيء بها. بس يعني انا بالي يمها والله العظيم، ولو هسه يعني اتمنى تصير عندي فد يوم باللابتوب، بس ما اعرف يعني شلون، حاولت يعني فد شيء صعب. طبعا شباب هاي الكلاب اللي هنا بس يحمون مجرد هذا البيت، يعني بس حمايه، يعني شيء اكيد اللي يفوت من هنا من يم بيتي، انا اعرف اصدقائي من يلعبون وياي شيء اكيد يدقوهم، يعني لازم يضربوهم، فمن يضربوهم هذول يهاجموهم، انا ادري بهم اللي يضربوهم، يعني اذا يشوفون كلاب عندي. فمثل ما تشوفون طبعا شباب حاولت اسوي هذا الخريطه وما عرفت، يعني لو ما اسويها احسن. شباب هاي بيتي من الداخل، هاي من الداخل، شوفوا هاي الصندوق والله شبيه، هاي الحبشكلات مثل ما قلنا لكم، يعني فد شيء سهل، صوف ابيض هاي كله، يعني الا زايد انا عندي والله زايد. ف اذا تحبون يعني انا اختار ثقه ويسوون حسابات اكس بوكس واخليهم يلعبون وياي حسابي اكس بوكس، حتى اذا يريدون ادزهم شرح، بس اكون ثقه، يعني ثقه انا الا اثق بيه قلبي، يلا خليه يلعبوا، يعني مو هيك قبل يعني يلعبوا. واعتذر واكتبوا ال IP مالتكم بالهاي وانا اضيفكم، انا اضيفكم وان شاء الله تظلون وياي، لان انا ان شاء الله استمر بهاي سلسله ماينكرافت وغير الالعاب، بس امكانيه يعني شويه ضعيفه والله العظيم، بس ان شاء الله واحد يتطور. طبعا شوفوا هاي بلكونات يعني من هنا ومن هنا، شوف هاي بلكونه بس بعدها ما كامله. طبعا شوفوا هسه اشوف لكم البيت من برا مو فوق يعني، فهسه شو نسوي نسيت هذا؟ لا طبعا درج فوق ما عندنا يصعدنا، ان شاء الله اسوي هنا. طبعا سويت هذا، بس يعني شنو الغلط بيه صار لي غاد عندنا البيت، وانا لازم يكون فوق البيت يعني نفس ذاك الحرف ال H، فيعني هذا السبب فمسحته. هاي الدرس طبعا شباب عندنا هنا، راح تقولون هاي مو سوالكم اياها، مو انت بعدك ضعيف بالهاي، لا طبعا كلش صرت قوي وذكي بيها ان شاء الله. هاي عندنا لابتوبات مثل ما تشوفون، لا وخر، لا لا لا، مثل ما تشوفون هاي عندنا لابتوبات وهاي عندنا اضوية، بس يعني بيها غلط، هي كل وحدة ودقمة، هاي زيادة تبذير، بس ان شاء الله في يوم من الايام يعني ارجعها لمستواها. انزلوا، تعالوا تعالوا تعال يا طلوب، وينك يا طلوب؟ تعال اطلعوا. الله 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 يا عمي، شنو هالابداع. عشان مثل ما تشوفون يعني هاي كلها ذبيته، صرفت هواية من انواع الخريطة، يعني صرفت هواية. شوف يعني هاي كلها صرفته، كلها صرف. انا عبالي اسوي مخطط يعني من منطقة لمنطقة، تعرف يعني من منطقة لمنطقة، عفوا سحقت، من منطقة لمنطقة، يعني تعرف انه يعني اكو ليه غادي هيك شغلة وهيك شغلة، فيعني كلها تبذير حرامات. صرفت كل هذا والله العظيم. بس طبعا هذا بيت خرافي، فد شي خيالي. طبعا انا اخذته من يوتيوب، اخذت بس المقدمة من برنامج، فالباقي لا والله كله انا الداخل هاي، يعني مو بس انا ما شفت بس المقدمة، يعني الصورة ما تطلع كل شيء. فيعني هو هذا اللي سويته. حرف ال F كان هنا شباب وغيرته، انا اريد اخلي حرف ال F هنا، ان شاء الله اسوي لكم حلقة كاملة عليه. فيعني هذا اللي كان بحلقتنا اليوم، اتمنى تعجبكم. اذا عجبتكم من like subscribe للفيديو حتى استمر بهاي السلسلة. طبعا شباب راح تقولوا شنو السبب فيديوهاتك قصيرة وسريعة، يعني فد اشياء. طبعا انا اتمنى دائما اكون سريع بشغلي وهاي، يعني مثل ما تشوفون يعني بسرعة اكمل الاشياء اللي اريدها بسرعة يعني. وطبعا شباب يمكن محتاجينك بسرعة والله العظيم، ترى احنا ما نضربك بس محتاجينك. وين راح؟ طبعا شباب الحلوة بالهذا يعني تشوف الارض، شوف الماء بتراب شلون، يعني تشوف الارض كلها. وطبعا شباب بمنطقتي عندي هاي اللون يختلف مع المي، وهذاك اللون يختلف، بس يعني هيك شكله احلى. انا يعجبني هيك والله شوي، يعني قبل ما كان يعجبني، بس من شديت mod ال shader عجبني. يعني شنو mod ال shader؟ غير شويه من الجو، ما سوى يعني فد اشياء حلوه لا، بس يعني غير المي وغير المربعات اللي باللعبه قسم منها، غير الاشجار وغير في يعني الوان، غير شوي. طبعا شباب هذا بيت المزرعه اللي هو بيت المزرعه الكبيره، بس ان شاء الله سوى اكبر اكبر، يعني انا مو فد شيء اضل على هذا البيت. ومثل ما قلنا لكم هاي حلقتنا. طبعا شباب عندنا ارانب بس ما اعرف شلون اوديهن على البيت، يعني هن عندنا بس ما اعرف شلون اوديهن على البيت وشلون ازوجهن، يعني يمكن ما يتزوجن بس ما اعرف. يعني فد يوم ارانب مكون بهاي المنطقه. عجبتكم الحلقه؟ اذا عجبتكم لا تنسون الدعم، like comment subscribe يا حبيبي. سلام. يلا قول لهم سلام، قولهم، واذا اقول لك قولهم راح يزعلون منك. تعال اصعد، يلا اصعد، شغلتك طويله.